أصدقائي المتابعين في كل مكان، يا رب تكونوا بخير وبصحة وسعادة وكل سنة وأنتم طيبين. اللي عايز أقوله النهاردة إن فساد المحليات، فساد المنتشر في المحليات مش منتشر بس في مركز إسنا وفي محافظة الأقصر، لا، الفساد في المحليات منتشر في كل مكان في جمهورية مصر العربية. يعني لو بصيت على اي مجلس قروي او اي مجلس مدينه هتلاقي فيه فساد، وفساد المحليات ده معروف مش من النهارده ولا من امبارح، ده من سنين، يعني من عشرات السنين، كل من 30 سنه. لكن احنا الحمد لله رب العالمين، ربنا اكرمنا بالسيد الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس الجمهوريه. السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس الجمهوريه يعني اطلق مبادره اسمها مبادره حياه كريمه للمواطن. حياه كريمه لكل مواطن بتلف في كل مكان وكل شارع وكل قريه وكل نجم. عشان نبقى واقعيين ومنطقيين، احنا كلنا شايفين المشروعات القوميه والخدميه اللي بتنفذها الدوله في كل مكان. تمام. النهارده انا كمواطن ما كنتش بعرف اتكلم. يعني الاول ما كناش بنعرف نتكلم. يعني السنين اللي فاتت زمان قبل الرئيس عبد الفتاح السيسي ما كانش في مواطن يقدر يطلع يعمل فيديو زي كده ويتكلم على حاجه تخص الدوله او تخص الموظفين. ولكن في عهد الرئيس عبد الفتاح السيسي قائد الدوله المحترم فتح جميع الابواب بدعم كامل من الرئاسه ومن الجيش ومن الشرطه، بيدعم المواطن، بيقول اللي عايز يشتغل في خدمه الدوله يتفضل يشتغل في خدمه، واللي مش عايز يشتغل يسيب مكانه ويمشي، يجي واحد غيره يشتغل. يعني السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي قالها اكثر من مره في كذا مؤتمر وفي كذا لقاء، قال احنا بنشتغل للدوله. والمؤتمر اللي كان قريب الرئيس كان بيقول ايه؟ يقول البلد دي مش بلدي انا، دي بلد الكل، دي بلد كل مواطن في مصر. المواطن اللي عايز يشتغل او الموظف اللي عايز يشتغل في مكانه اتفضل يشتغل واحنا بندعمك. الموظف اللي مش عايز يشتغل سيب مكانك وامشي وفي غيرك اللي يشتغل. ربنا اكرمنا النهارده بالسيد المحافظ المحترم المهندس محمد عبد المطلب، محافظ الاقصر، محافظ نشيط، محافظ حيوي، محافظ ميدان، عايز يخدم المواطن باي طريقه، ودي تعليمات القياده. وربنا اكرمنا النهارده بالسيد العميد احمد انور الهواري في مجلس مدينه اسنا، راجل محترم، راجل طيب، راجل بيسمع للمواطن وعايز يخدم المواطن. طب ايه اللي حصل يا عم علاء؟ مركز اسنا، مجلس مدينه اسنا، رئيس مجلس مدينه اسنا حط ايده على ملفات فساد وموظفين مجلس المدينه ضيعوا حق المواطن من سنين فاتت، ما بين بقى املاك دوله، ما بين نظافه، ما بين مباني، ما بين كذا، ملفات كثيره حط ايده عليه. واحنا سمعنا ان السيد رئيس مجلس المدينه بيطهر مجلس المدينه تطهير كامل، او بيعمل عمليه تغيير وتمشيط او تغيير دماء. يعني اللي هنا بيوديه هنا، واللي هنا بيجيبه هنا، واللي هنا بيجيبه هنا، كل ده عايز يرضي المواطن الاسناوي.